خالد صهيب العقيدي، انت مشكور جزاك الله الف خير على هذا الكلام الطيب. انا ما اروح السيد مقتدى لو يدز علي 1000 مره ما اروح. تدري ليش؟ انا مو اريد هو يشكرني على جهودي، انا اشكر الله اللي هو مخلينا اياه سالم غانم خيمه علينا. تحكي صديق؟ هو انا شو مقدم؟ كل شيء مقدم، بس انا جاي اشتغل على التعليمات اللي الله سبحانه وتعالى يريدها من عندي. يريد من عندي الصلاح ذات البين، يريد من عندي الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، يريد من عندي بانه اللي يسب اهل البيت ويسب الصحابه ويسب مولاة عائشه ويسب مولاة فاطمه الزهراء، يسب اهل البيت اصدى لهم. لان احنا العراقيين تهالكنا وتاكلنا بسبب من؟ بسبب سب هاي المجموعه اللي انا ذكرتها. دائما اقول هلاك الامه، دمار الامه، تحطيم الامه، سبي الامه بسبب سب الصحابه واهل البيت ومولاة عائشه ومولاة فاطمه الزهراء من الطرف. وين؟ انا امشي على التعليمات اللي رسول الله واهل البيت رادوها، اللي اخر من وصل لنا الفكره والمعلومه ابونا محمد صاغ صدر، اللي هو ابو سيد مقتدى رجل الصح. سيد محمد صاغ صدر انا امشي على خطواته وعلى خطاويه، هو اللي يريدين. اما سيد مقتدى يدس عليه ما اريده. انا صار لي 4 سنوات 5 سنوات على هذا الخط، وتعرض للسجون وتعرض الى قتل وتعرض الى كل شيء، ما درت بال، ما دز عليه. هل يدز عليه واروح له؟ لا ما اروح له، لان هو يفهمني وانا افتهمه. احنا قاعد نمشي على خط واحد، هو من باب وانا من باب. بس انا مرات يجوز يطلع من عندي السهم، الدوله يجوز تفتهمني حشاها، يجوز يعني انا تطلع من عندي السهم كلمه ما متقصد، ما اشوف روحي الا انسجنت، او اني ربعي يصفوني هم يدرون اني اريد احنن القلوب واريد اقرب وجهات النظر بين الطرفين. ما اريد نكون من السبابين، ولا نكون ناس العالم ما تحترمنا وتقدرنا على بذوله مو اهلها ومو قادتها، ولا نكون من السبابين. شيعتنا كونوا زينا لنا ولا تكونوا شينا علينا، هذا اللي اريد اني. فمال اني انا اشكر الله اللي خلانا سيد مقتدى، اللي حفظ لنا اياه، يستر عليه ويحفظه. اذا هو سالم انا سالم، اذا هو سالم يشتمل وانا بنص الخير. ليش؟ لان العالم مرتاح بجاله. هسه شحالاته من منتظرينه من زمان ينطق هاي الكلمه مال تهديم وتفليش البيوت. العالم وين تروح؟ اريد نظام بديل لهاي الفقره. انا واحد من الناس ما عندي بيت، قاع مشتريها بالزراعي.